الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها قاف की आवाज सही से والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها إذا يغشاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها पहले हा बाद में हा طحاها फिर से والأرض وما طحاها ونفس وما سواها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها